ابعت. يعني يا حب يعني. مهرجان كونوليا الدورة الثانية. كونوليا. ابعت. سلامة، الفيديو متاع اليوم سبيسيال بورتري دارتيست، واليوم باش نحكيو على بييت موندريان. اليوم باش نستحقوا كول، مقص وورقه كونسون، والبروجي عباره على اون بوبي ان بابيي باش نقصوها ومن بعد نعملوا لها لاسامبلاج نتاعها، وهكاك يولي عندنا اون بوتيت بوبي نتاع موندريان. موندريان c'est un artiste peintre néerlandais تولد عام 1872 وتوفى عام 1944، دونك وقتها عمره 71 سنة، وهو من مؤسسي الفن التجريدي l'art abstrait. في الفن التجريدي il ne s'agit plus de représenter les apparences visibles du monde extérieur، أما plutôt تعبير على وجهة نظر مختلفة، على رؤية مختلفة للواقع. Concernant Mondrian, en fait, c'est son père et son oncle اللي كانوا يصوروا برشا، دونك هما اللي غرموه بالتصوير. بالنسبة ليه ملي هو صغير تربى في العالم الفني هذاك، كي كبر بشوية معناها قعد يمارس في التصوير وكل شيء وحب يدخل يقرأ، مي كان عندهم شوية مشاكل مادية، ورغم كل شيء il a réussi à intégrer l'Académie royale des beaux-arts في أمستردام. على أول ما بدا البانتور كان متأثر برشا بالكوبيزم، ولكن au fil des années بشوية عمل plusieurs rencontres، عاش برشا أحداث خليوه كل مرة يزيد يتعمق أكثر في الابستراكسيون. دونك على أول ما بدا في الابستراكسيون بدا باليوزاج سيمبوليك دو لا كولور، ومن بعد تعدى للمرحلة نتاع ليسونسياليزاسيون دو سوجي، معناها خلط يعمل اون سامبليفيكاسيون نتاع لي سوجي اي لي اوبجي اللي يصور فيهم afin de se détacher progressivement du mimétisme et de la figuration. En 1915 il évolue vers une abstraction plus pure. Donc عمل برشا دي recherches، صور برشا دي تابلو، ولكن أكثريتهم ما كملهمش. En fait كمل تابلو واحد اسمه composition numéro 10 en noir et blanc. عام 1920 قال انا علاش نستعمل في برشا الوان الوغ كو فما 3 الوان هما الاساس معناها نتاع لي كولور الكل، دونك ولا يستعمل كان لي كولور بريمير، دونك لو روج لو بلو اي لو جون، ويعتبر انه لو فون نتاعو نتاع التابلو هكا الابيض، وبعد عنده دي سيباراتور دي ليني اوريزونتال اي فيرتيكال اون نوار. دونك لي تابلو نتاعو الكل ولاو عباره على اون غري ولا اون ترام، وما يستعمل فيهم كان لي كولور بريمير. Et donc la relation et les proportions اللي موجودين بين les lignes horizontales et verticales، بين le plein et le vide، يجسدوا les dualités اللي موجودين في الحياة. Donc par exemple le féminin et le masculin، le matériel et le spirituel، l'intérieur et l'extérieur, etc. Donc pendant les années 20 كمل طور le style نتاعو وعطاه اسم ولا اسمه le style néoplastique. موندريان ولا مشهور برشا، لي زارتيست الكل صحابه، وعمل بليزيور اكسبوزيسيون، دار في العالم الكل باش يبيع لي زوفر نتاعو، دونك نجم نقولوا اللي هو il a vraiment eu du succès وهو حي. وبالنسبه لحياته الشخصيه موندريان عمره ما عرس وما جابش صغار، وبالنسبه ليه حب حياته كان هو لو جاز. كان زاد ياسر يحب الشطيح، باغ كونتر صحابه كانوا يقولوا لي هو كعبلاه في الدانس معناها en général، mais هو il s'en foutait complètement. Mondrian était quelqu'un de très dévoué à son travail، donc vu que الغرام نتاعو هو الخدمه نتاعو، دونك بالنسبه ليه قمه السعاده كي بدا قاعد في الاتولي ويعمل في البانتور. دايوغ كانوا يقولوا لي هو يخدم 6 ايام في الجمعه، وفريمون معناها مغروم على الاخر بالخدمه، وبالنسبه ليه هذيك حاجه مقدسه. حاجه اخرى موندريان était quelqu'un d'extrêmement introverti، دونك بالنسبه ليه كان يحب يقعد وحده. دايوغ بوتيتر هذاك علاش كان ياسر يخدم، خاطر بالنسبه ليه الخدمه نتاعو سي اون ايشاباتوار باش يبعد على العالم الكل ويكمل يمارس الهوايه نتاعو. واخر حاجه موندريان كان مهووس بالنظافه والنظام. دايوغ كي عملت ريشيرش وقريت المعلومه هذيا عليه، قلت بوتيتر هذاك علاش حتى في لي بانتور نتاعو خلط للابستراكسيون هذيك، على خاطر بالنسبه ليه تو سكي سوبرفلو اي سوبرفيسيال ما حشناش بيه. لا بوبي ان بابيي سي بون كملت، دونك باش نحط موندريان بحذا صاحبته فريده تالي في الديكور. الحلقه نتاع اليوم وفات لو فيروس مازال موجود، دونك نحاولوا نطبقوا لي جيست باريير، نغسلوا يدينا مليح، نلبسوا الماسك، ونحاولوا نطبقوا التباعد الجسدي. مهرجان كونوليا الدورة الثانية، وواجب التعقيم باش نقعدوا في السليم.